الثانيه، السلام عليكم. مشيت الكوزينة نشوفهم شنو غادي يصوبوا الغدا ان شاء الله. صوبوا الغدا، حنا راه ثلاجتنا كاملة بالخل اللي فيها وداك القزبور اليابس وداك الشيء، وما فيهاش هذا الشيء. نتوما هادشي تديروه في وجبة وحده. شوية شحال البصله جنا الكرمه، نتوما بغيتو ديروها غير في الشرموله. كيفاش 4 الفخاد ديال اللحم؟ امتى نتوما ذبحتوها؟ الغدر هذا خوان، راه تحيد العيد، منين جبتو هاد اللحم هذا؟ saurie d'agneau والدنجال معسل. هاد الطبق ضروري ما تجربوه حيت بنين بزاف. الا بغيتو المقادير كاملين قولوا لي في ال commentaire نكتب لكم. كتب لنا المقادير في ال commentaire. المقادير هادو راه نكتبهم ChatGPT وما يعرفوهمش. اش بينا نديرو بهاد المقادير؟ مثلا ممكن ثقافة عامة نعاودو من الاجيال القديمة لحفادنا، ولادنا، فهمتي، ولادنا ويتحابهم هي واش شي خرافات ديال الجوحه، ما غيعرفوش هاد المقادير، حيت بطبيعة الحال حنا فقراء غنولدوا فقراء غياكلوا العدس واللوبيا، ما غيعرفوش هادشي ديال الدنجال معسل ولا الدنجال معسل. الدنجال راه هو اللي طالع معنا هاد الساعه. حيت ساهل وبنين تبارك الله. بنين نتفق معاك فيها، ساهل ما ساهلش. واش انت تطيب بالزئبق الاحمر؟ ما قدرتش حتى نخرجها من فمي، تتقول لي ساهل. انا وقيل هذه الزعفران شعره. صافي صافي، بديتي تتخسر الهضره. صافي صافي، نحيد لك abonné. صافي، كطيب بزعفران شعره. صافي صافي، ما عرفتي دابا هنتينا فاش قلتي تطيب الزعفران شعره. شوف، جوج حوايج تعتبروا اهانه للمغربي الا ذكرتيهم الام المغربيه: الا قلتي ليها بغيت نطيب الزعفران شعره، ولا قلتي لها بغيت نطيب ب la crème fraîche. هاد الجوج تيتسموا السبان عند الفقراء. الصراحة انا كدير الزيت، زيت البلديه، كدير كلشي في العافيه. وشعل شعل ديك البوطاير، زيد رمينا فيها، راك نيت شعلتي فينا العافيه. واش عباد الله تقول لي بتحمقني، تتقول لي صاحبي الزعفران شعره، الدنجال بالمعسل. انا المعسل الشيشة ما عمرني كليتو، بغيت ناكلو هي مع دانون، هي نجرب داكشي كي داير وما لقيت ليه. جد تقول لي الدنجال بالمعسل، بغيت تجيني. نبدا نقطعوا هاد الدنجال هذا باش نعسلوه. من بعد كديروه في papier cuisson، كتدخلوه الفران 180 درجه. هنا بدينا كنصوبوا في واحد la tarte اللي تبارك الله c'est très très bon. هاد la tarte كدير بالتمر. المهم حتى هي كتدخلها الفران 165 درجه 30 دقيقه. خرج كلشي هو هذاك غادي الحمد لله، واحد الريحة يا سلام. صوبت هاد la salade، كلشي وجد الحمد لله. اه، هادي هي salade، هي هادي خويا. ما عمرك سمعتي بشلاضه؟ ياك شلاضه سيدي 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 العزيز الغني. نقول لك شنو هي شلاضه: فيها البصله وفيها مطيشه وفيها الخل، تتشرب تتاكلها بحال تتشرب شي شوي بسطونيك. ديك شلاضه. هادي salade، شو تبارك الله، حديقة خصها تما غير شي زرافة وكذا. حديقة تنقول لك دير الدخلة ب 200 درهم. الناس اللي عندهم ثقافة ديال ال dessert، تتاكل شي حاجة مالحة تيتبع لك شي حاجة حلوة باش يلاه تت équilibrer l'insuline، الدوبامين تيطلع، داكشي هو هذاك، فهمتي؟ باش انت يلا مروك النهار كامل انت قاري وجاي عطشان، مع تتجلس تحط لك امك طاجين ديال التقليه سخون مالح ومعاه اللوبيا، عرفتي، مع تاكل جوج دغمات كتحس بحال غرقتي في البحر وشربتي شي جوج جغمات والهريسه وشلاضه مالحه. فاش كتسالي تيقول لك هاك الليمونه، هذاك هو ال dessert. واش ليمونه؟ واش انا ارنب؟ انا واكل déjà داك الشيء مالح وزيدني هاد الشيء مالح، جبت تردني جديده. تما تاكل ديك الليمونه وانت واكل déjà التقليه واللوبيا مالحين وشلاضه مالحة بالخل، مازال تاكل ديك الليمونه بحال كب لك شي acide في فمك، عرفتي، بحال داك البنج ديال الطبيب السنان فاش تيزلق لك تتسرطو بحال هكاك، حمض الكلوريد تنقول لك. ولا تقرا العشية كاملة عطش، مع تجي تضرب كاس ديال الاتاي حلو.